مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا جوزتوا نهار bien. انا راني شوية عيانه، راني مدوخه. رمضان انا هاد هلكني، و l'événement تاع البارح كيف كيف تاني، c'est une responsabilité، donc راني معاها شوية شويه. D'ailleurs la voix تاعي راهي رايحه. راني ندير لكم هاد story parce que عندي واحد l'offre راني حابة نهضر لكم عليها. Enfin هي l'offre تاع l'hôtel Marriott باب زوار اللي راهو دايرها في هذا رمضان. واش حبيتوني نقول لكم؟ لازم كامل كامل تبعوني مليح. كاين بزاف ناس يسكنوا hors Alger ويحبوا يجوا يجوزوا يامات في Alger يبدلوا. كاين ناس يحبوا تاني يبدلوا من ديورهم ويحبوا يخرجوا يفطروا برا كيما رانا نشوفوا دوكا. كاين بزاف les familles راهم يفطروا برا ويجوزوا سهرات رمضانيه برا en famille. Donc ال Marriott داير لكم pack بزاف شباب، يعني فيه كلش، c'est simple، فيه كلش. هي قبل ما نفهمكم نحب نقول لكم بلي انا راني من البارح بايته في ال Marriott، tellement عييت في l'événement تاع البارح، عجزت ندخل انا وزكي للدار، donc طلعنا directement بتنا هنا. دوكا نبداو، دوكا نحكي لكم l'offre تاع ال Marriott ولا ال pack اللي دايرو ال Marriott واش فيه كامل. اول حاجة عندكم الافطار تاع ال Marriott، c'est un buffet اللي فيه كلش، كل خير فيه. Donc دوك شوية هكا راني حابة نفطر، نوري لكم البوفيه كامل واش يجي فيه. تاني حاجة عندكم la nuitée، عندكم la nuitée تطلعوا تباتوا à l'aise. Enfin c'est un hôtel 5 étoiles، donc automatiquement عندكم كامل العفايس الملاح في هذه الحاجة. حاجة واحدة اخرى عندكم تاني سحور inclus، donc عندكم pack فيه الافطار و la nuitée. Alors كيما كنت نفهم فيكم، donc هاد le pack واش فيه؟ عندكم الفطور، ونسيت باش نقول لكم بلي فيها animation، عندكم الفطور، عندكم la nuitée وعندكم السحور. Pour une personne هاد le pack يدير 24000 دينار، و pour deux personnes يسمى واحد ياخذ chambre double 37000 دينار. واللي حابين يجوا يفطروا برك بلا ما يباتوا، donc عندكم المنيو ولا البوفي يدير 7500، فيه كلش. دوكا انا واش ندير؟ انا دوك نصور لكم شوية la chambre ونهبط لتحت كي نكون نفطر، ناخذ لكم quelques photos ولا quelques vidéos هكذا باش نكون حطيت لكم كلش، درت لكم.